الناس بتطير في الهواء، الأرض بتتشق، البحر بيطلع من مكانه، أتربة وغبار مالية السما كلها. ماذا لو توقفت الأرض عن الدوران؟ بص يا سيدي، الأرض طول عمرها بتلف حوالين نفسها بسرعة رهيبة جدا، بتوصل ل 1670 كيلو متر في الساعة عند خط الاستواء. يعني وانت واقف دلوقتي انت فعليا بتتحرك بسرعة رهيبة جدا، بس انت مش حاسس عشان كل حاجة حواليك بتتحرك بنفس السرعة دي. طيب لو الأرض وقفت فجأة، دي بقى هتبقى كارثة بالمعنى الحرفي. كل الناس، كل العربيات، كل المباني هتطير في الهواء بنفس سرعة دوران الأرض. زي ما تكون راكب عربية وتفرمل فجأة، بس تخيل الفرملة دي على سرعة 1670. وطبعا الغلاف الجوي هيبقى ليه رد فعل، فالهواء هيكمل جري بنفس السرعة الخرافية اللي قلنا عليها قبل كده، عشان بقى يعمل عواصف ترابية تمسح مدن كاملة من على وش الأرض. طيب ده بالنسبة للهواء. نيجي بقى للشمس. بما ان الارض مش بتلف حوالين نفسها، الشمس هتفضل ثابته في مكانها، بمعنى ان نص الكوكب هيعيش في نهار دايم والنص التاني في ليل ابدي، ولك ان تتخيل الوضع. وكمان بسبب التوقف ده المحيطات مش هتسكت، والميه هتبدا تتحرك ناحيه القطبين. يعني البحار هتغرق الشمال والجنوب وتسيب خط الاستواء ناشف زي الصحراء. واكيد مع اختفاء الشروق والغروب النباتات مش هتعرف تعيش، وبما ان مفيش نباتات يبقى مفيش مصدر اكل للحيوانات، وبما ان مفيش حيوانات ونباتات يبقى مفيش مصدر اكل للانسان. وهنا نكون وصلنا لنهاية الحلقة، واتكلمنا عن جزء بسيط عن ماذا لو توقفت الارض عن الدوران. ولو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك في القناة. قولولي بقى في الكومنتات، تحبوا تعيشوا في عالم نص نهار ابدي ونص ليل ابدي ولا لا؟